هل تعلم أن حياتك قد تكون على وشك التحول ولكنك لا تشعر؟ هناك لحظات خفية يرسلها الله لعباده، إشارات لا يلتقطها إلا من أضاء الله بصيرته، إشارات إن ظهرت لك فهي ليست عادية أبدا، بل دليل على أنك في امتحان رباني قد يرفعك إلى مراتب لم تتخيلها، أو يحذرك من طريق لو سلكته لهلكت. العلامة الأولى أن تجد نفسك فجأة تحرم من أشياء كنت تراها حقا لك، عمل ضاع، رزق انقطع، أشخاص ابتعدوا عنك، فتظن أنها خسارة ولكنها في الحقيقة رسالة. انتبه، الله يريد أن يطهرك من التعلق بما يضرك. العلامة الثانية شعور داخلي قوي لا يهدأ، كأن صوتا في داخلك يناديك، يذكرك، يوقظك من غفلة كنت غارقا فيها. هذا الصوت الخفي ليس صدفة، بل هو باب فتح لك كي تعود. العلامة الثالثة أن ترى الابتلاءات تتكاثر حولك بشكل غير مفهوم، وكأن كل الأبواب أغلقت دفعة واحدة. هنا لابد أن تعلم أن ما يحدث ليس كرها من الله لك، بل هو تدريب قاس لتصبح أقوى مما كنت. العلامة الرابعة أن تقترب منك الذنوب وتعرض أمامك المغريات واحدة تلو الأخرى حتى تكاد أن تسقط فيها، ثم فجأة يأتي عائق غريب يحول بينك وبينها، ربما صديق ينصحك أو ظرف يمنعك أو حتى شعور داخلي يجعلك تنفر. هذه ليست مصادفة، بل إشارة واضحة أن الله لا يريد أن يتركك تهلك. العلامة الخامسة أن ترى في منامك رؤى غريبة تتكرر، وكأنها تريد أن تهمس في قلبك: استيقظ، هذا وقت التغيير. قد لا تفهمها الآن، لكن قلبك يشعر أن وراءها رسالة أعمق مما تظن. العلامة السادسة أن يبدأ قلبك يضيق بلا سبب، تشعر أن الدنيا كلها لا تسعك وأن كل ما حولك مظلم بلا معنى. هذا الانقباض ليس عاديا، بل علامة أن روحك تصرخ طلبا للعودة، تريد أن تتحرر من ثقل الغفلة والبعد. العلامة السابعة أن تلتقي فجأة بكلمة أو موقف أو شخص في لحظة لم تخطط لها، وكأنها أرسلت خصيصا لك. قد تكون جملة تسمعها مصادفة أو نصيحة عابرة من شخص غريب، لكنها توقظك وكأنها سهم أصاب قلبك مباشرة. هذه العلامات ليست مجرد تفاصيل عابرة، إنها نداءات خفية من السماء، إشارات ربانية قد تكون بداية حياة جديدة لك. العلامة الثامنة أن تجد نفسك تجلس وحيدا وتبدأ تفكر في الماضي، كل لحظة، كل خطأ، كل طريق لم يكن صوابا، ويزداد داخلك صوت خفي يقول: إلى متى؟ كأن روحك بدأت ترفض أن تعيش بلا معنى. العلامة التاسعة أن ترى الدنيا تتغير من حولك، أشخاص يرحلون فجأة وأحداث تقع بلا سابق إنذار، وكأنها تذكرك دوما أن كل شيء زائل، فلا يبقى إلا ما يرفعك عند الله. العلامة العاشرة أن يطرق قلبك شعور غريب بالحنين لشيء لا تعرفه، شوق داخلي لا ينطفئ، وكأنك تبحث عن بيتك الحقيقي، بيت الطمأنينة الذي لن تجده إلا بالقرب من خالقك. العلامة الحادية عشرة أن يضعك الله في مواقف صعبة، بل في ضيق شديد حتى تظن أن لا مخرج، ثم فجأة تأتيك الفرج من حيث لا تدري. هذه اللحظة ليست مجرد إنقاذا، بل هي تدريب لقلبك أن يثق أكثر، أن يدرك أن فوق كل باب مغلق هناك باب سماوي لا يغلق أبدا.